السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان المتتبعين الأوفياء، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنوا من الله كل شيء يكون بخير وكل شيء يكون مزيان. الإخوان، حنا كنتواجدوا في المنطقة ديال الصويرة. هانتوما كما كتشوفوا الإخوان، سبحان الله العظيم، هاد العنب هذا، هاد الدالية هادي، كيقولوا لها الدالية الزحافة، راه الإخوان ديال البور، سبحان الله العظيم. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان، سبحان الله، راه ما كاين لا ماء لا goutte à goutte لا وتقول شي حاجه، ومع الاخوان الجفاف وسميتو بقات سبحان الله العظيم غير هاد الجهة اللي ميله جهة الماء، جهة السهب اللي كيهود مع الماء، هو اللي بقى شاد شوية. الكرم سبحان الله العظيم، هانتوما كما كتشوفوا الكرموس، تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. الاخوان، اللي ما زارش هاد المنطقة هادي يجي، مرحبا به، يجي يزورها. الناس كرامة، الله يعمرها دار. انتم كما كتشوفوا الاخوان، تبارك الله اللهم بارك، شي حاجة اللي هي bio الاخوان، ما كاين لا دواء ما كاين لا ما لا والو، سبحان الله الجليل. شوف سبحان الله العظيم الاخوان، الداليه هذه راه كتعيش بلا ماء بلا حتى شي حاجه، الماء ديال الشتاء، لكن الارض مرمله، سبحان الله العظيم، وسبحانك يا جليل. ها انتم كما كتشوفوا التربة ديالها، تشوف تبارك الله الجودة هذه ديال هذا العنب هذا، تبارك الله ما شاء الله، سبحان الله العظيم، وحلو الاخوان، تبارك الله، عرفتي واحد الحلاوة فيه ما شاء الله، ما كاين لا ما لا produit ات، طبيعي. ها واحد الخينا، سبحان الله العظيم، شتو الاخوان كما كتشوفوا، راه واحد السيد كيقلع في الكرمه، كرموس تبارك الله كيطيح. شبعنا كرموس، شبعنا عنب، تبارك الله والله العظيم. والموضوع اللي جينا نهضروا عليه الاخوان، وهو هاد الضيعة هذه اللي كما كتشوفوا فيها تقريبا واحد 6 القطارات ولا 5 القطارات، كلها هي داليه. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان، هاد السيد مول هاد الضيعة هذه صاحبي الصديق ديالي. هانتوما شوفوا تبارك الله هاد الخير هذا، وراه مقلوع على اخوان. هاد الداليه هذه راه تباعت، باعها هاد السيد مولاها، وقال لي مسكينه ودي بانت لي شي داليه كتضيع ليا هنايا، وبغيت نشوف نهبش البير. كما كتشوفوا الاخوان، انتم كما كتشوفوا الخير تاع سيدي ربي هذا، تبارك الله يا ربي ما شاء الله، راه شي حلاوة الاخوان وشي جوده، سبحان الله، راه ما شاء الله، راه سبحان الله، راه ما كاينش المواد، ما كاينش شي produit ات، ما كاينش شي دواء، ما كاين شي حاجة، ما كاين لا مال والو، سبحان الله العلي العظيم. ديك الشتيوه اللي طاحت شوية راه بقات سبحان الله العظيم عاتقه شوية. المهم ندخلوا في الموضوع. كما كتشوفوا الاخوان، هاد الجهة اللي جهة الواد، هاد البلاصة اللي كتشوفوا فيها هنايا مزيانه، والجناب الفوقانيين واكلين العصا شوية. قال لي مسكين باغي ندير في البير هنايا. جينا الاخوان، جبنا داك الصديق صاحبنا داك المياه، اللي خلينا لكم النمرة ديالو هنايا في واحد الفيديو هنايا. جاي يقلب ليه ان شاء الله الرحمن الرحيم، لقى ليه الامور مزيانه. راه كيقلب ليه، راه دابا نيت هو في هاد الجهة هنايا كيقلب ليه. انتم كما كتشوفوا تبارك الله، الارض لوح فيها عشاك، سبحان الله العلي العظيم، ارض مرمله زينة ديال سبحان الله العظيم، ديال البطاطا، ديال الخيزو، ديال مليحة تبارك الله. شوفوا الاخوان، انتم راه غير محروطه هاد الداليه هادي، سبحان الله العظيم، وعطايا هاد ال qualité هذا وعطيا هاد الجودة هادي، سبحان الله، ديال البوره الاخوان. هادي راه ما كتطلع ما والو، هاد الداليه هادي كتمشي مع الارض، كيقولوا لها الداليه الزحافة. كاينه في المناطق ديال الصويره. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان، راه السيد في كيقلب لهذا الراجل هذا الماء. وراه تبارك الله لقى ليه الماء هنا، تبارك الله الكافي الى سخر الله. وفي كاين عيط ليه الاخوان، كيوري الواد منين جا والواد منين مشى، كروازمه ديال الواد تبارك الله. راه لقى ليه هنا تقريبا واحد 7 متر ولا 8 ديال العرض في هذا الواد هذا، مهود هابط لهاد الهبطه هادي، ولقى ليه واحد مهود من الجهة اللي فيها هنا، هو كيزيد يعاود ثاني يكرر.